سلام، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وصحتكم بخير. ان شاء الله يلقاكم هاد la vidéo بصحة جيدة. اليوم جيتكم بوصفه جديدة. على بالي بلي طولت عليكم الغيبة وغبت عليكم بلا ما نقول لكم بلي اخر وصفه. توحشتكم بزاف وان شاء الله تكونوا بخير وعيدتوا بخير. عاودنا ولينا راح نديروا سلسلة من الحلويات بزاف هايلة. بزاف شفت les commentaires قالوا لي على تاع العمرة، على تاع العمرة. ان شاء الله تكون عمره مقبولة كامل اللي راحوا. درت لكم هذا الموديل، كان عندي commande، درت bounty ودرت له ال transfert تاع العمرة. ان شاء الله تعجبكم الوصفة وحنقول لكم السر تاع الحشو اللي يبقى لكم طري مده طويلة. ال quantité هذه راني دايرة كبيرة، تخرج لكم 65 حبه الله يبارك. درت 500 غرام، بزاف اللي يقولوا لي ديري لنا كمية كبيرة. درت 500 غرام تاع زبدة اللي هي المارغرين، ودرت لها 6 ملاعق كبار تاع السكر ناعم. ولا حبيتو بالميزان ديروا 200 غرام، 200 غرام. mais انا ندير بالمغرف تاع الحشا ندير 6 ملاعق. نقول لكم علاه ندير 6 ملاعق، normalement ندير 8، mais انا راني دايرة هنا 6 لخاطر حندير كمية تاع حلوة الترك، وحلوه الترك حلوة. هنا 50 غرام تاع حلوة الترك هكاك راني دايرتها. الحلاوة تكون معتدلة والملاعق ديالي ماشي كبار، ما نحبش الصابلي يجي حلو بزاف لخاطر من بعد حنديرو بزاف حفايس فيه حلوين. هنايا درت 6 ملاعق تاع كاكاو، على بها ضفت حلوة الترك خاطر الكاكاو يعطيه ديك المرورية، هكا يكون تعادل. 6 ملاعق تاع كاكاو، تقدروا ديروا حتى 100 غرام تاع كاكاو. الكاكاو ما يوزنش، معروف 30 غرام تاع الكاكاو مثلا و30 غرام تاع السكر ماشي كيف كيف. هنا قلت لكم درت 6 ملاعق تاع كاكاو، درتهم يتضربوا كامل، خلوهم يتضربوا. اللي ما عندوش ال pétrin يدير غير بال fouet تاع اليد normal. هنايا ضفت 3 حبات صفار بيض، سمعوني مليح، 3 حبات صفار بيض وزوج كاملين، 3 صفار وزوج كاملين. هاد هكذا درت البيض، راني بالعقل بالعقل نضيف فيه. كانت يدي توجعني على بها ما قدرتش نخدم باليد، sinon انا مالفه نخدم بيدي. وال pétrin تان تمد يعني نتيجة مليحة، تخلط مليح وكاع، ولا بال batteur. قلت لكم 3 صفار وزوج كاملين، وخلوهم يتضربوا مليح مليح، يدخل البيض في الخليط تاعنا. وعندنا paquet تاع la levure chimique، معناتها ال paquet في 500 راني دايرة، في 500 غرام درت paquet، معناتها في 250 نديرو نصف علبة. والله يبارك يخرج لكم quantité هاد الكاطو، يخرج 65 حبه بهاد الطابع اللي درتو. انا درت ال paquet تاع la levure chimique ونكمل نلم بالفارينه، نخلو العجينة طرية كيما مالفين. ودائما كي يكون الكاكاو ما تيبسوش العجينة، دائما نقولها لكم باللي ما تيبسوش العجينة، خاطر كاين ناس ما تبعش النصائح، تروح تزرب la vidéo تشوف واش يساعدها وكي تروح تطبق ما تنجحش. bien sûr لازم حنايا دوكا حنايا رانا نقدموا الوصفة، تبعوا كامل المراحل باش هكا الوصفة تخرج لكم. ومديت لكم علاه justement علاه عاودت بالوصفة بال bounty باش نعطيكم الطريقة اللي يشد لكم فيها الحشو بزاف، خاطر كاين بزاف عشاق ال bounty اللي يحبوا noix de coco في الحشو، ويقول لك شفت في les commentaires بزاف يقولوا لي نديروها وتيبس لنا، يصرى لها هكا يصرى لها هكا. حنمد لكم طريقه ما تيبس لكمش كاع، تشد لكم بالك شهر، تقسموا الحبة تاع الكاطو ديالكم الحشو يكون هايل. دوك تشوفوا انا هاد الكاطو صورته كي خدمتو commande، كنت يومين بعد باش صورت، والحشو بقى هايل وريح سمانه وما يصرى له والو. هنا حلوا العجينة، سيو رقوها، سيو رقوها خاطر هي فيها الخميره. انا دائما نقول لكم كي ما يكونش فيها الخميره ورقوها، alors لا تكون فيها الخميره رقوها ما تخافوش. انايا شوفوا يخرج لكم من 65 حتى ل 68، كل مرة كيفاش يخرج لي على حساب البيض، خاطر كاين اللي يقول لي من داك او خرجنا هكا ماشي كيما انتي. البيض هو اللي يلعب الدور، كي يكون البيض كبير يرفد الفرينة اكثر. هنايا راني طبحتهم نروح نطيبهم، وهاد العجينة اللي تبقى لي كي نحي الحبات نعاود هي نحلها باش ندير عجينه جديدة. ما طيبوهمش بزاف، عندكم 10 دقائق الصابلي ما يفوتش، بين 7 10. نروحوا للحشو ديالنا. الحشو هنا خديت 300 غرام تاع noix de coco. الحلويات اللي فيهم noix de coco شفت بزاف تساؤل عليهم، كاين من داك نشوف في التعليق، نشوف انا كاع التعليقات بالسلبي بالايجابي، تقول لي بلي جربته ويبس لي. المشكل ماشي في الوصفة، دائما نقول ونعاود، المشكل في المواد اللي تستعملوها. noix de coco كي تروحوا تشروها عندها بزاف، دوك نعاود نولي ونفهمكم. هنا خديت قلت لكم 300 غرام تاع noix de coco، وراني ضفت لها النيسلي. لو كان ديروا noix de coco والنيسلي راح من بعد يقعد شوية يبس لكم. alors لا نيسلي تاع برا لا يتباع، حضروه في الدار خير. ضيفوا للنيسلي ملعقة كبيرة تاع زبده. درت 300 غرام تاع noix de coco، رفدت لي علبة وشوية تاع نيسلي، وصدقوني تاع الدار خير منه بزاف. وتقولوا لي شحال يشد تاع الدار؟ ما يفسدش، كيف كيف مادام خادمينه بالحليب. وضيفوا ملعقه، السر الثالث هو ملعقة تاع حليب غبره، وخلطوا العجين ديالكم وخلوه دائما. حاجة اللي تكون فيها حشو تاع noix de coco خلوها جاريه، ما تيبسوهاش، وتلموا الخليط تاعكم. صافي، درت 300 غرام تاع noix de coco، نيسلي حتى يتلم لكم كل واحد noix de coco ديالو. قدر ترفد لكم باطا، قدر ترفد لكم اكثر. ملعقة كبيرة تاع زبدة شتوني درتها، و surtout الا كانت ما فيهاش الريحة وكاع. وديروا ملعقة تاع حليب غبره، انا مستعملة مارغرين عاديه، ماشي يعني حاجة صعيبه. وتحلوه رقيق والحشو يبقى لكم طري وراكم تشوفوا فيه. قلت لكم كاين اللي يقولوا لي مثلا زعما الكاطو رانا درناه ومثلا الحشو علاه يبس لي. كي تروحي تشري noix de coco يا اخي راكم بدراهمكم، خيروا النوعية اللي تكون مليحه. دائما من النصائح كاين ناس ما تاخذهاش بعين الاعتبار. حكمي noix de coco عبزيه في يدك، الا زيري عليه زيري عليه، الا طلق الزيت معناتها راه noix de coco جديد. اذا ما طلقش راهو قديم عنده. automatiquement كي تشروه قديم يرفد لكم نيسلي بزاف، يتعبكم، ينشف، راهو كاع الزيت تاعو طالقها، ما لم يجيكم الشباب. شوفوا كيف طاب لي صابلي ديالي، طاب لي على حبه علو ديالو واحد. هنا درت شوية نيسلي، ما ديروش هكاك ناشف، ديروا النيسلي باش تحطوا هذيك المربعات تاع noix de coco تاع الحشو تاع البونتي. وهنا تقسمت لي الحبه، خليتها normal باش نبين لكم بلي تقدروا même نتوما تصرى لكم هكا ولا كملوا عادي. علاه هنايا تقولوا لي لو كان نقدروا نقسموها ونحطوها هكا باش يجيكم شغل الارتفاع تاعها متساوي. وشوفوا سقموا بيدكم هكا باش ما يكونوش كاع حواف. الحبة تكسرت لي في يدي tellement راهو طري، باش هادوك الحواف لازم يكونوا كاع كيفاش نقول لكم فينيين بهذا المعنى، شغل كاملين، باش كي نكلاصيو الحبة تاع الكاطو تجي شابه. راني نكمل فيهم حبه بحبه، الحشو يبقى لكم طري، هذا هو السر ديالو. تبعوا هذه الطريقة وروحوا شرو نوعية مليحه. دائما دائما نوصيكم، نعاود لكم، سواء في la crème fraîche ولا في النيسلي ولا في noix de coco، خيروا النوعيات المليحه حتخرج لكم الوصفه، خاطر نقدمها بكل مصداقيه. وشفتوا التطبيقات ما قدرتش même pas نشكركم بزاف، نشكركم على الثقة اللي درتوها فيا. بالك 4000 ولا 5000 message في الانستغرام، سيد كاع نشوفهم. تطبيقاتكم ما شاء الله نجحوا فيهم، سواء هذاك اللي فيه الكاناش اللي بزاف ثاني ما نجحوش فيه، بالك على جال la crème fraîche اللي ما داروهاش نوعية مليحه. sinon التطبيقات هايلين ونجحوا فيه تاع noix de coco. المهم الحلويات اللي درتهم انا دخلوا tendance وداروا حاله وعجبكم بزاف وفرحت، هذه هي الحاجة اللي فرحتني. هنايا كي كملت انايا الكاطو ديالي، انا كانت عندي commande تاع 50 وبصح هو خرج لي كتر، قلت لكم خرج لي كتر من 65. انا قلت لكم 65، الا درتو بيض صغير يقدر يوصل لكم ل 70 حبه بهذا ال moule، ماشي كبير mais مع الشوكولا كل حاجة تكون هايلة. هنا ذوبت شوكولا، انا درت زوج علب تاع شوكولا وندير لهم ب5 ملاعق زيت حتى ل6 ملاعق. مازال ما سخنش مليح الحال، الشوكولا راح تجمد لكم. وبزاف اللي يقولوا لي الكاطو ديالك كي يتعض شغل علاه يجي شغل الشوكولا ما ديرش الصوت. ما السر هو ماشي غير في الزيت، ماشي غير في الزيت. صح الزيت تمد طراوه الشوكولا وكاع وتمد لها لمعان، بصح السر واحد اخر هو الشوكولا تكون نوعية مليحه. صح في جيكا بصح خير نوعية مليحه. نبدا هكا نكلاسيه وحده مور حبه حتى نكمل وحده مور وحده. normalement باش نقول لكم وحده مور وحده قلت وحده مور حبه. وبزاف بزاف بعثوا لي يعطيكم صحه، قريت كاع les messages ديالكم اللي شكروني واللي انتقدوني واللي يحبوني، بارك الله فيكم. تقبلوا كل حاجة خاطر حنا رانا في هاد الفضاء نتلاقاو بكاع فئات تاع الناس، كاين اللي تحبك وكاين اللي تكرهك وما كاش. دائما نمد نصيحة même للناس، ما تقلقوش من الانتقادات ولا ما كاش واحد زعما يحبوه كاع الناس، même نكونوا parfaits ما كاش الناس زعما ما كاش الناس تحبك زعما كاع، ما كاش هذه ما كاش. même كاين ناس ما تعرفكش وما تحبكش عادي. لازم الانسان هذه يتقبلها كي يكون في المواقع التواصل الاجتماعي، هذه حاجة عادية، انا والفتها normal. المهم حنايا نشوفوا رواحنا بلي رانا نعاونوا في الناس. كاين ناس اللي تخدم من حنا نقولوا بربي سبحانه، بصح راهي منا تعلمت وتبعث لي وتقول لي شديت les commandes، وليت نخدم من عندك، وليت منك نشد les commandes كبار وما نخافش. ça fait plaisir، هذه الحاجة تزيد لنا تضيف لنا. يعطيكم الصحة وبارك الله فيكم. هنا كملوا كلاصيوهم، وراكم تشوفوا فيا راني نسحبهم للهيك. علاه راني نسحبهم هكا؟ نقص على روحي ما نبقاش من بعد نقي فيهم، تجيكم طريقه سهلة. وهذيك شوكولا دوك كي تجمد هذيك اللي راهي هذيك الزائدة نعاود تمتم نريكوبيريها، يا بالكراطه يا تولي تنحى لي وحدها. شغل راني فرشت شوكولا وجمدت وبديت نحيها، هذا ما كان. وشوفوا ال glaçage شحال يجي شباب الا استعملتو شوكولا مليحة. انا هاد المنظر يشهيني، صدقوني ما ناكلش الكاطو، انا باش نقول لكم ما ناكلش كاع ال gâteau، mais كي تكون هكا حبه شابه شحال تعجبني. والحبه شفتو قعدت على حالها ما ديفورمات، ما راح لها الشكل ديالها. راني نحي لها غير هكا بزوائد تمتم هكا، نقص بزاف الخدمة على روحي. شوفوا هكا، ومن بعد نعاود كاع récupérer ديك الشوكولا ونعاود نكلاصي بها. راني وريت لكم، يعني انا شوفوا حاجة ما نخبيها عليكم، نمد لكم الاسرار تاع الاسرار. هنا خديت transfert تاع العمرة، خاطر قلت لكم ال commande تاع عمره تاع وحده جا باباها من العمرة وقالت لي ديري ال bounty وحبت transfert تاع العمرة. هنايا راني ندوب في الشوكولا بزاف les transferts، دوبت شوكولا ودرتها في la poche. يقولوا لي ما يخرج الناس. شوفوا ما ديروش شوكولا سخونة تغلي وديروهم في ال congélateur، السر تاعهم باش ما يجوكمش تاني ما يعرقوا لكم. كيفاش نفهمكم؟ شغل كي ديروهم غير من التحت ولا تخلوهم ينشفوا على برا ما يخرج فيهم الشيما مليح، ويجوا تاني لونهم شغل ماشي، كيفاش نقول لكم، شهب، شغل ماهوش هكا net. المهم بهذا المعنى، هذه هي الفكرة، ان شاء الله تكون لحقتكم. هنا درت شوية شوكولا لصقتهم وخليتهم simples، ما زدت الحبة كانت مفينيه جات شابه، ما درت لها القطايف، خليت ال thème تاع ال bounty، خليته في ال bounty هكا. في الاخر هذا هو الكاطو ديالي. ان شاء الله ما نكونش ثقيلة عليكم، وان شاء الله وصلت لكم المعلومة، وان شاء الله تكون عجبتكم الوصفة. وهذا هو السر تاع الحشو اللي يبقى لكم طري لمدة طويلة، يقعد لكم اكثر من 15 يوم الحشو طري. وتبعوا كاع الطريقة والنصائح اللي مديتهم لكم، الصابلي حيجيكم يتفتت ويدوب في الفم. لازم تكون نوعية تاع الفرينة مليحة، الزبدة مليحة، البيض خارج من الفريجيدير. هادو كامل نصائح خذوهم بعين الاعتبار. شوفوا انا قسمت الحبة وهي قريب تكسرت، جا بزاف بزاف بنين. راني نوريكم في الحشو اللي يبقى لكم طري والبنه ما نحكي لكمش. لازم تجربوا الوصفة، تبعتوا لي تطبيقاتكم على الانستغرام غاتو بيلا، او الفوق تاني اسم تاع الانستغرام ديالي. اي استفسار ولا على les commandes ابعتوا لي، مرحبا بكم. مع السلامة، تهلاو في رواحكم، وتوحشتكم توحشتكم بزاف بزاف. وعاودنا ان شاء الله تلاقينا في الخير في وصفات جدد. وعليا نقول لكم تهلاو في رواحكم، bye bye.